بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إذا عودة مرة أخرى نكملوا الفيديو ديالنا إن شاء الله الرحمن الرحيم. فكنا تكلمنا في الحصة السابقة، الفيديو اللي قبل من هذا درنا ملخص على لو ديبريديزم، كيفاش نعرفوا بأن لي جين اسكيل سون ديبوندون أو بيان اسكيل سون انديبوندون. فالحصة ديال اليوم غادي تكون هي تطبيقية، انطلاقا من التمرين، كيفاش نتعاملوا مع التمرين، كيفاش نتعاملوا مع لي نونسي، وكيفاش نعرفوا انطلاقا من المعطيات ديال التمرين واش انا عندي في ديبريديزم افيك انديبوندونس دو جين او بيان دي جين كي سون ليي. اذا على بركه الله نبداو، وكما كنقولوا بالمثال يتضح المقال. غنطلقوا ابتداء من التمرين. اذا التمرين تيكون على هذه الشاكله، داكوغ. تيكون عندي توت ان انونسي اللي هو كثير بزاف باش انني نعقل فاش خصني نحولو الى افكار باش يجيني ساهل، عوض اني اشاك فوا نرجع نقرا تو لو باراغراف، نرجع عاوتاني نقرا توت لي دوني. فمن الاحسن نحول هادشي كله الى افكار سريعه اللي تسهل عليا العمل. اذا نبداو القراءه ديال لي نونسي ديالنا. ضروري تكون قراءه دقيقه جدا. فبسم الله الرحمن الرحيم. دونك البدايه كيعطونا ان انونسي: on croise un parent à couleur des yeux noirs et aux cheveux lisses. D'accord, لاحظوا le premier parent عنده deux caractères: yeux noirs, cheveux lisses. اذا déjà deux caractères. Donc انا كنبين لي بان في الديبريديزم. Le deuxième parent عنده de couleur des yeux bleus et aux cheveux ondulés. Tu vois les deux mêmes caractères, la couleur des yeux et les cheveux ondulés, la texture des cheveux. Donc راه كيبان لي بانني راه عندي خدام في الديبريديزم، ونسطر على كل كاركتير باش منين نجي ندير لو بغيون ديالي نكتب. اذا اول حاجه اللي قالوا لي هما واللي غادي نكتب انا، دونك غادي نحول لي نونسي قلنا الى نقط. داكوغ. اذا نبداو. لو بروميير كروازمون تكلموا لنا عليه على ماذا؟ on a croisé le premier parent yeux noirs cheveux lisses. انا درتهم دونك هذا غير البغيون، هذا سميتو سي 1، غير البغيون ديالي تنكتب فيه هادشي باش اشاك فوا نرجع لو بغيون ديالي عاود نرجع لتوت ان تكست. دونك لو بروميير بارون عنده yeux noirs et cheveux lisses، هو yeux noirs cheveux lisses. Deuxième parent yeux bleus cheveux ondulés. D'accord. On obtient من درنا لو كروازمون بيناتهم on obtient une descendance toute مهمة، سطرت على 3 مرات. علاش؟ لأن toute la descendance elle est de couleur des yeux noirs et cheveux lisses. La descendance toute ça veut dire 100%. Les yeux sont noirs, les cheveux sont lisses. Donc F1 elle est homogène. D'accord. درت noir مع bleu عندي noir، ولو بارون الاولاني لي شوفو ديالو ليس، الثاني لي شوفو ديالو اونديلي عطاني ليس. اذا F1 كلها noir et lisse homogène. Donc les parents sont de race pure, donc vérification de la première loi de Mendel, etc. Donc il va le noir dominant sur le bleu, lisse il est dominant sur l'ondulé. D'accord. D'accord. نمشي عاوتاني شنو قال لنا. دونك انا فقط كتبت بهذه الطريقه توت هاد لي نونسي هذاك كتبتو بهذه الطريقه هذيك في البغيون ديالي. نمشي عاوتاني للدوزيام كروازمون تا هو نفس الشيء. شوف لو دوزيام كروازمون. قال لك سيتي لو دوزيام كروازمون. Le croisement entre les individus de cette descendance. شنو descendance؟ هاد لا descendance. درنا le croisement entre deux parents عطاني un descendance. Le croisement entre les individus ديال هاد لا descendance ça veut dire F1 مع F1. عطاني لي résultats suivants. هاهما لي résultats ديالو. شوف هنا كيفاش وضحتهم. فقط نقلت لهاد لي دوني. داكوغ. بهذا الشكل هذا. Le croisement entre les individus ديال هاد لا descendance. داكوغ. اللي هما نوار ليس مع نوار ليس، دونك F1 مع F1 عطاوني هاد لي ريزولطا. هادشي اللي كان عندي مكتوب سو فورم دو تكست حولت 180 زيو نوار شوفو ليس. هي 180 تندير اونتر اكولاد زيو نوار شوفو ليس. دونك كاع هادشي اللي عندنا جو لو روبورت بهاد الطريقه هادي. وهنا صايي ما بقى ما عندي توت هاد لي نونسي، ما بقى ما عندي ما ندير به. صافي كنمشي فقط لهاد لي بوين اللي كتبت انا في لو بغيون ديالي. عندي لو كروزمون 1 المعطيات ديالو، لو كروزمون 2 المعطيات ديالو. نمشيو للسؤال. شنو هو السؤال؟ كان اناليزي لي ريزولطا دي دو كروزمون. اذا غادي اناليزي هاد لو كروزمون الاولاني و لو كروزمون الثاني، ثم فات لانتربريتاسيون كروموزوميك دي دو كروزمون. ما يمكن لي ندير لانتربريتاسيون كروموزوميك الا لا درت لاناليز. اذا نبداو بالاناليز ديالنا. داكور. دونك دابا صايي خشفت لي دو كيسيون لاناليز اي لانتربريتاسيون كروموزوميك. داكور. اذا غادي نمشي في الورقه بيان سور ديال لا ريبونس ديالي. بيان سور بان هذا كله قلنا سو ني كو دي برويون. هنا غنبدا الاجوبه ديالي. لاناليز دو بروميير كروزمون.
إذا نشوفوا le premier croisement. إذا bien. Donc شنو قلنا؟ L'analyse du croisement 1 اللي هو هذا. Il s'agit bien d'un dihybridisme. علاش؟ Car on utilise deux caractères. On كتب la couleur des yeux et la texture des cheveux. La couleur des yeux et la texture des cheveux, d'accord? نمشي F1. Elle est homogène. لاحظ 100% des individus sont noirs et lisses. Donc F1 elle est homogène. Donc les parents sont de race pure. Vérification de la première loi de Mendel. نمشي نكمل l'analyse ديال البروميير توجور في البروميير croisement. شنو كنلاحظ؟ بأن F1 كاع les individus F1 sont noirs et lisses. Ça veut dire بأن le noir il est dominant sur le bleu et le lisse il est dominant sur l'ondulé. Donc l'allèle grand N وغالبا هاد comment on symbolise l'allèle هما تيعطيو لنا. تيقولنا vous symbolisez la telle allèle par telle lettre etc. Donc أنا خصني N majuscule. L'allèle N majuscule par exemple responsable de la couleur noire des yeux est dominant et l'allèle N petit n responsable de la couleur bleue des yeux est récessif. داكوغ وهاد لي دو تري اللي درت هنا ما ديرهمش انا فقط درتهم غير باش ناكد كيفاش نكتب لاليل واحد كنكتبو ماجيسكول بور لو دومينون لو مينيسكول بور لو ريسيسيف داكوغ نمشي لوطر كاركتير اللي هو لا تيكستور دي شوفو قلنا ليس اي لي دومينون على اوندولي نكتب لاليل مثلا هنا غران ال داكوغ ريسبونسابل دو لا تيكستور دي شوفو ليس اي دومينون اي لاليل petit l responsable de la texture des cheveux ondulés est récessif. هنا دابا ساليت الانتربريتاسيون ديالاش هادي سي بلوتو هنا لاناليز ديالاش ديال البروميير كروزمون ما نزيد حتى شي حاجه اخرى عندي هاد لي 3 بوين نطرق عليهم صافي كنمشي لاناليز ديال الدوزيام كروزمون هو اللي غادي يبين لي واش لي دو جين سون ليي او با لان في ديبريديزم كيخصني نعرف واش هاد لي دو جين سون ليي او با معنى ليي ça veut dire porté par le même chromosome. داكوغ اذا الا بغيت نعرف واش لي جين سون ليي ولا نون ليي كنشوف لو كروزمون ديال اف 1 مع اف 1 وكنشوف لو ريزولتا ديالو في هذه الحاله عندي اف 2 اولا كنشوف اف 1 مع دوبل ريسيسيف اللي كنسميو تيست كروس. هنا ما عندناش لو تيست كروس عندنا اف 1 مع اف 1 نشوف لو ريزولتا ديال لا ديسوندونس ديالهم اللي هي لا اف 2 نشوف هاد لي ريزولتا. اذا اول حاجه غندير تيخصني نحول هاد لي المعطيات اللي عندي نحولهم لدي فريكونس عادي يمكن لي نحكم اسكو لي جين سون ليي او با. دونك غادي نجي ونكتب في الجواب ديالي اناليز دو دوزيام كروزمون اللي هو هذا. كي غندير لهاد الاناليز هذا تنجي كنبدا بالاناليز اش كندير كنكتب كالكول دي فريكونس داكوغ. اذا شنو عندي في لي دوني ديالي عندي 180 نوار اي ليس تندور دونك انا ديجا عرفت بان النوار دومينون ليس دومينون دونك كنبقى نديرو بلي لتر ماجيسكول ونفرق بيناتهم فيرغول باش كيبين بان عندي دو كوا دو كاركتير. دونك بالنسبه لي نوار اي ليس اللي هما هادو عندي فيهم 180 la fréquence ديال 180 شنو هي 180 sur le total 180 sur le total تعطيني واحد لا فالور داكوغ. هاد لا فالور هي قريبه 9 sur 16 الا قسمنا 9 ديفيزي بار 16 غنلقاو هي هاد لا فالور. نمشي عاوتاني للدوزيام phénotype noir ondulé هي noir ondulé 62 sur le total كيعطيني واحد لا فالور اللي هي قريبه ل 3 sur 16. نمشي لوطر phénotype 61 sur le total اللي هو بلو ليس تعطيني واحد لا فالور واحد القيمه ملي كنخرج لا فريكونس تلقاها قريبه الا قسمت 3 sur 16 الا قسمت 3 sur 16 تلقى هاد لا فالور هادي. وكذلك لو ديرنيي phénotype اللي هو بلو اوندولي داكوغ اللي هما بجوجهم ريسيسيف بلو اوندولي 20 sur le total تلقى. اذا لاحظ حولت هاد المعطيات لدي فريكونس اللي هما 9 sur 16 3 sur 16 3 sur 16 1 sur 16. الا رجعت لو ريزومي ديال الفيديو اللي درنا في السابق بان ملي كتكون عندي اف 2 عندها دي فريكونس راه لي دو جين ال سون انديبوندون. دونك مجرد كنسالي هاد العمليه ديال الحسابيه تنقول لي فريكونس اوبتوني 9 3 3 1 9 3 3 1 ولا 9 sur 16 3 sur 16 3 sur 16 1 sur 16 indique qu'il s'agit d'un dihybridisme avec des gènes indépendants. صاي ما نزيدش صافي الان عرفت بان لي جين ال سون انديبوندون انطلاقا من هاد دونك الان درت لاناليز ديال البروميير كروزمون ها هي ودرت لاناليز ديال الدوزيام كروزمون. يمكن لي الان شنو نبدا يمكن لي نبدا لانتربريتاسيون كروموزوميك نمشي اللي هو كان هو السؤال الثاني اللي قال لنا فات لانتربريتاسيون كروموزوميك سهله. غادي نمشي ندير بارون 1 وعندي بارون 2 متفقين ونمشي ندير في البارون 1 شنو عندي noir virgule lisse ونمشي هنا ندير petit n virgule petit l
ما نقلبش، ما نديرش هنا بوتيتيل هنا بوتيتيل. الا درت هنا لا كولور دي زيو هنا ندير لا كولور دي زيو. درت تكستير دي شوفو هنا تكستير دي شوفو. داكوغ. نمشي شنو غيعطيني هذا شنو، وضروري نكتبها. شنو نكتب هنا؟ هاد اللي كتب دابا سونس كوا فينوتيب نكتبها، ونمشي هنا نكتب جينوتيب، ونمشي هنا نكتب غاميت. جينوتيب قلنا حنا بان اف 1 شنو عطاتني؟ كلها هوموجين. دونك لي بارون سون هذا اللي دو راس بيور، ولي جين ils sont non liés. ça veut dire بان كل جين غنديرو بوحدو. ça veut dire بان قلنا راس بيور دونك عندي ان سور ان كيتشابهو. داكوغ. لو جين الاخر ديال لا تكستير دي شوفو ما نديروش في لو ميم كروموزوم، نو غنديرو بوحدو تا هو ندير لي كروموزوم ديالو. دونك عندي غران تيل سير غران تيل. دونك فوالا. دونك عندي هذا il est homozygote pour la couleur des yeux, homozygote pour la texture des cheveux. دونك هذا راس بيور. نمشي لهذا شنو عندي راس بيور. اذا بوتيت ان سير بوتيت ان، وندير بوتيت ال على دو كروموزوم بوحدهم واحد اخرين. صاي. دونك لي غاميت اللي غيعطيني هذا، لاحظ في لانافاز هاد لي دو كروموزوم كيهبطوا لتحت وهاد لي دو كروموزوم تيطلعوا لفوق. دونك واحد الغاميت غيكون عندي فيها غران تين غران تيل، والغاميت الاخر غران تين غران تيل. اذا لي دو غاميت فيهم غران تين غران تيل. اذا نوع واحد عندي ديال لي غاميت شنو هو؟ هو غران تين غران تيل. باش نديرو هنا دي تيغي اللي تنبينو لو لوكيس، ما بغيتوش ديرو سي با لا بين. دونك فوالا هادو هما لي غاميت. اذا كلهم لي غاميت غيكونوا عندي غران تين غران تيل. تنقول 100% عندي غران تين غران تيل. نمشي لي غاميت ديال لي بارون دو. لاحظ هاد الكروموزوم غادي يهبط لتحت، هاد الكروموزوم غيطلع لفوق في الانافاز، هذا غيهبط لتحت، هذا غيطلع لفوق. اذا واحد الغاميت غيكون عندي فيه بوتيتين بوتيتيل، لوطخ غاميت فيه بوتيتين بوتيتيل. اذا بجوجهم فيهم بوتيتين بوتيتيل. اذا عندي اشنو لي غاميت اللي عندي 100% شنو بوتيتين بوتيتيل. نلاقي هاد لي دو غاميت باش يعطيني لا اف 1. شنو عندي لا اف 1؟ هاد لي غاميت غيتلاقاو مع هاد لي غاميت، صافي دير ان غتكون شوف ان مع ان، ما نديرش ان مع ال. هادي كيكود باغ لا كولور مع هادي كيكود بوغ لا كولور، و ال غتكون مع بوتيت ال. اذا لو فينوتيب شنو هو؟ لو فينوتيب بما ان ان دومينون ها هو غران ان، ال دومين بوتيت ان، ندير فيرغيل صافي، وندير هنا 100%. لاحظوا هنا لي ريزولتا تhéoriques correspondent aux résultats d'accord expérimentaux داكوغ اللي عطاوني في التمرين هنا. داكوغ. نمشي ندير الان لانتربريتاسيون كروموزوميك ديال من؟ ديال دوزيام كروازمون. داكوغ. لانتربريتاسيون كروموزوميك ديال دوزيام كروازمون شنو دارو فيه؟ قالوا لنا سيدي دارو اف 1 مع اف 1. هادشي اللي عندنا هادو سو سون لي دوني اكسبيريمونتال دازو في البرويون. دارو اف 1 مع اف 1. دونك داكوغ. دونك l'interprétation chromosomique du deuxième croisement F1 avec F1. ونكتب هنا نجي هنا نكتب phénotype ديال F1 اللي هو NL، F1 اللي هو N pardon on a un peu de rature je m'excuse NL. le génotype c'est N شنو؟ ها هي لا F1 خرجت لي هنا، درت l'interprétation chromosomique هنا. N sur petit n, L sur petit l. F1 sont des hybrides. Bien. N donc sur petit n. هذا شنو هو هذا؟ لو جي ضروري نكتب هادشي تنكتب هنا في الجناب ضروري. ونمشي ندير لي غاميت. وعندي L sur petit l. وهذا دونك تا هو N sur petit n, L sur petit l. لي غاميت شحال من غاميت هذا؟ ان بوتيت ان بوتيت ال غيهبطوا لتحت، غران تيل غيطلعوا لفوق. داكوغ. اولا غران تين بوتيت ال هادي تمشي مع هادي وهادي تمشي مع هادي، كيتسمى هذا البغاساج انتر كروموزوميك. داكوغ. Apparemment la batterie va bientôt s'éteindre, donc j'espère bien me laisser le temps de continuer. Donc هنا لي غاميت اللي عندي 4 types de gamètes. يا اما ان ال داكوغ بوتيت ان بوتيت ال ها هي، ويا اما غران ان مع بوتيت ال بوتيت ال مع غران ال. Voilà, 4 types de gamètes à fréquence égale. نقول 25%, 25%, 25%, 25%.
d'accord. نمشي l'autre parent F1 تا هو غيعطي نفس les gamètes soit n avec L soit petit n soit نفس الشيء كيتسمى brassage interchromosomique كيما التخليط داكور. دونك عندي 25 دونك يا اما ان واحد الكلمات غيكون عندي فيه ان avec grand L l'autre automatiquement غيكون petit n دونك اولا grand n تمشي مع petit l et petit n تمشي مع grand L فوالا. دونك عندي grand n مع petit l et petit n مع grand L هما كلهم 25% 25% 25% 25%. دابا غندير ليشيكي وهذا نتوما اللي غتكملوا دونك لا سويت ليشيكي وغادي نحط فيه لي غاميت ديالي كاملين 1 2 3 4 داكوغ. فوالا 1 2 3 4 وعندنا هنا F1 avec F1 ونحط لي غاميت ديال F1 الاولاني دونك نرمزو لي غاميت كوم سا. ها هما عندي 25 25 25 دونك عندي n grand L وعندي n petit l وعندي grand N petit l وعندي petit n grand L داكوغ. لوطخ كذلك تا واحد لي غاميت ديالو دونك هاد الاف 1 هو هذا نحط لي غاميت grand N grand L petit n petit l grand N petit l petit n grand L ونحط شحال عندي 25 25 25 صافي دير راه هي ان كار ان كار ان كار ان كار وهنا عندي ان كار ان كار ان كار ان كار. دونك نبدا نحط نلاقي لي غاميت دونك هنا شنو عندي grand N grand L ديال هذا ونحط تحت منهم هادو grand N grand L. شمن الفينوتيب عندي هنا غيعطيني grand N ال مع grand L غيعطيني grand L وندير فاصله بينها لقيت الفينوتيب الاولاني وكذلك انسي دو سويت. ملي غنسالي غنلقى عندي شحال من كاز 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 اذا 16 كاز. ملي غادي نجمع غنلقى بان 9 sur 16 لي فينوتيب راهما grand N grand L وغنلقى بان 3 sur 16 grand N petit l وغنلقى 3 sur 16 petit n grand L وغنلقى 1 sur 16 petit n petit l. غنقول ديك الساعة بأن لي فريكونس théoriques d'accord les fréquences théoriques concordent avec les fréquences expérimentaux اللي لقيت قبيله هاهما 9 sur 16 3 sur 16 3 sur les fréquences نعاود نقول الجملة les fréquences théoriques sont conformes aux fréquences expérimentaux. نكتبها. Il s'agit bien d'un hybridisme d'accord avec gènes indépendants. وفقكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.